الفيديو هذا قال لك وصال طلبت علي باش يدير ديك العنوان على حساب الدار، يعني وصال ما مكتوب ليها لا دار لا برطمه في الاسم ديالها. علاش دابزو خوتو ديال علي؟ اول مرة باش كان ناض الصداع على ود الكتابة ديال الديور، وعلي مستحيل يكتب شي حاجة في السمية ديال وصال ما حد الام ديالو في الحياة، لحقاش الحاجة ما باغياش علي يكتب شي دار ولا شي برطمه ولو يكونوا يعني ديالهم. انا بالنسبة لي اخوتي تنقول البرطمه راه شراوها بجوج، نخليو حنايا دار ديال الورثة ولا الدار ديال الوالدين حتى ولا كتبها بطبيعة الحال الخوت غيبقى فيهم الحال، ولكن بالنسبة للبرطمات اللي في ارينا بجوج راه من حق وصال تاخذهم، هي اللي خدمت، هي اللي دمرت، وهي اللي كما تنقولوا تعذبت وتمحنت وتفكر في الفيديوهات بالليل وبالنهار. المهم داكشي بلا ديطاي، والوصفه خصها تنجح، الا ما نجحتش كما تنقولوا خصها ثاني تعاودها باش دير الفيديو. يعني كاينه معاناة، كاينه معاناة. اول حاجة غنقول البقابق البقبوق البقبوق، قال لك ولد الكرتون رجع يقرا، قال له ما قرا واخوتي الخدمة مع الناس ما مزياناش. والحمد لله ملي سمعتي الهضرة ديالنا وملي سمعتينا، حيت حنا بغينا لك غير الخير والاحسان، لحقاش الله ديالك ماشي ديال واحد غيخرج من قرايته وهو في المدينة خوتي، وحنا عارفين يعني في البادية ربما دير الفلاحة، ربما هادي ربما هادي، المهم ولا تبقى بيطالي. ولكن في المدينة راه صعيب باش الواحد يبقى بيطالي، يعني خصوصا دابا نتوما ها هو الاخ ديالك غيتزوج، يعني ما يمكنش، يعني ضروري خصك تقرا باش تعاون الوالدين ديالك. ربما واخا تشد كما تنقولوا غير واحد الخديمه، شاف شي la cuisine ولا شي حاجة، المهم اتعاون الوالدين، حيت خاك اللي خدام دابا حاليا على يماك ها هو عيتزوج وعيدير عاوتاني دارو وليداتو والمسؤولية ديالو، ماشي مشكل. الله يسخر لاي واحد والله يسهل اي واحد اخوتي، واللي في النية ديالو شي حاجة الله يسر ليه الامور، قولوا امين. غنهضر اخوتي على المهم الدري قال لك دار التكوين، الله يسهل لي. والله الا فرحت ملي سمعت هذه القضية هذه، لحقاش هو كان خرج تنظن من التاسعة وقيله سقط في الموحد وما نجحش وصافي يمكن خرج، ولكن اليوم تفاجئنا قال لك الناس اللي تيسولوا عليه السيد رجع يقرا بحكم دابا شاد غير العطلة وهذا، يعني عنده باقي شي امتحان واقيلا في هذا الشهر، ولكن مازال يعني غندوز ال congé ديالو ماشي مشكل بصحته. عنده على البقبوقه اللي حاسه يا خوتي، وعديت الواد ونشفو رجلي، اعديت الواد ونشفو رجلي. ونزيد لكم بالنسبة للبقبوقه حاسبه راسها دايرة منفخه على عائلتها وعلى حبابها، امالكي تواضعي تواضعي تواضعي، راكي باقا بقبوقه بقبوقه، راكي باقا البقيبيقه بقبوقه، راه ما يعني ما تزاد فيك حتى حاجة، تزادوا الفلوس عند حمو النهار اللي عيدي لاباس عيمشي يتزوج عليك، انا نقولها لك من هنا، حيت حمو عينو زرقاء ولا عينو زايغه، راه كلشي على الباب، كلشي باين. وخبر اخوتي اللي غنقول لكم بالنسبة لبوشلاقم الارض ديالو كلها عايجي فيها السد، وهي ناري وهي ناري، الارض ديالو كلها خارج فيها ال plan ديال السد. اش عيدير الزغبي، اش عيدير اللي حيدت له الحاجة بطبيعة الحال تحيد له في الاخر. هنا نقول لكم اخوتي اللي مسخوط يطلب السلامة، اللي مسخوط عمر اخوتي المسخوط ما يجيبها في الطاجين، ديما يجيبها برا الطاجين، ديما ما هياش ديما ما هواش. المهم ابو شلاقم تنتمنى لك والله العظيم ومن القلب تنتمنى لك الله يهديك الله يهديك الله يهديك الله يهديك، الهداية من القلب وربي اللي عالم. ما عليناش، غنرجع لبوكريشه اللي قال لهم صافي. هنا باش تعرفوا هذا الانسان، انا بالنسبة لي اخوتي الدريبه ليا تبارك الله ربما دار العملية ربما ما دارهاش، باش ما نكذبش اخوتي باش ما نكونش منافقه، حيت بان لي العايز طلع على النبي تيتمشى على رجلو، حيت كون عمل هادشي يعني ليلة العيد عمل العملية كما سمعتوا، يعني كون الدري كون الدري يعمل العمليه، كون راه ماشي تيعرج ولا ما يقدرش يتمشى، حيت فين غيعمل العمليه؟ راه في العظم ديال النص ديالو، يعني تما راه صعيب باش يتمشى، راه صعيب باش، فهمتوني. الله يشافيه الا كان مريض بصح، الله يشافيه يا ربي، والله يشافيه والله يشافيه، وحق الله الا تندعي معاه من القلب وربي اللي عالم. ولكن انا بان لي العايل تبارك الله الصحة سلام، يعني غير مسخسخ شوية من ديك القصيدة اللي كانت طرات ليه. اما بالنسبة للعملية اللي قالوا ما بانش ليا عامل العمليه، حيت العملية خوتي راه بنادم تيضر ما تيقدرش يتمشى. العملية راه ماشي سهلة خوتي على الجنب، يعني الجنب ديالك رجلو عيضر عيتالم، وبزاف ديال الامور اللي الناس عيلاحظوها. واخا شوفوا سيروا نتوما لاحظوا ردوا عليا. المهم بوكريشه اعترف ب7 ديال المليون، قال شي حاجة حسبتيها بيدك وجبتيها ووصلاتك هنايا، قلتي انت ما كايناش 25 مليون. الا كان داها هو الله اعلم، الا كان زعما عالي خشاها في الجيم ديالو، هذاك هو اللي تيتقلد عالي هو. الا كان بصح هاد القضية ديال 25 هو اللي غيتقلد غدا يوم القيامه. اما انت الا كان بصح وما تكذبش، الا كان بصح ديتي غير 7 ديال المليون، هذيك حاجة اخرى. وهو قال ما مرة ما جوج، قال 25 مليون، يعني مادام خرج وقال هذا المبلغ هذا الا وراه عارفك خديتو. غير ما يكونش الواحد اخوتي، انا عدو ديالي تنكره شي واحد تينكر الخير، شي واحد اخوتي اللي ينكر الخير، شي واحد اللي تدير فيه ال plaisir وتدير فيه الخير وفي الاخر تيضرب لك كلشي في ال zéro وتينكرك وتيقول لك عمرك كنتي، عمرك درتي، عمرك فعلتي. هذا هو بنادم اللي ما تنحملوش اخوتي صراحة الله. يعني بنادم كما تنقولوا يضرب ويقيس، يضرب ويقيس، ما فيها باس. الله يعاون اي واحد. حنا ما تنديروش، حنا فقط قال لكم انتظروا، حيت ضروري البقبوقه خصو يكون حمو باش يبرد الغليل ديالو، اي يبرد الغليل ديالو في عمو، حيت خاصو يرد. واحد يغني واحد يرد عليه، حلايلو يا حلايلو، واحد يغني وواحد يجاوب من لهيه، حيت حمو عندهم فيديو راه اش نقول لكم، فيديو عنده top، راه الفيديو عنده top، هذا راه عنده الفيديو باش يهضر في عائلته. ويني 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 يا خوتي، وحيدو وحيدو وحيدو، خلي حمو يخوي في قلبه. قلت لهم هما جابوا الشهود الزور الاولين وجابوا الثانيين، واش هادو فيها من الخير؟ ايوا صافي، ملي انتي عارفه هما فيهم شي الخير، ياك شديتي طريقك وهما شدوا طريقهم، مالك انتيا ملحقاهم؟ انت اللي ملحقاهم وتابعاهم وواصلاهم، اما هما راه مسوقينش ليك. انت une fois تكون عندهم شي قهيوه تخرج لينا ال réaction تغني بالبندير، يعني تتخرجي كما تقول هي اللي تتخرج الخبر. حنا شفناك انت اللي تتخرجي الخبر، يعني ما تيكونش كاع الخبر حتى تيخرج من عند المنتقمين اللي مع حميمو. هذه حقيقتكم وتفرشت صراحة راحة خوتي. لايكات وال partage، شكرا لكم وراكم عزاز وغاليين، والسلام عليكم.